وصايا مهمة للفتيات. حي على الصلاة حي على الفلاح وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. اعلمي أختي الكريمة أن هذا أثر يسير من آثار الصلاة، فالصلاة سبب في سعة الرزق وسبب في ازدياد الإيمان والتقوى والصلاح، بل إن الصلاة عبادة يستعان بها عند الشدائد والكروب، فتورث في النفس القوة والطمأنينة. قال تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة، أي إذا نزلت به شدة وضائقة فزع إلى الصلاة يستعين بها على أمره. وقال عليه الصلاة والسلام: الصلاة نور. وهذا هو الحق، الصلاة نور في وجه المصلين، وهي نور تهدي للصواب من الأمور وتنهى صاحبها عن المعاصي والمنكرات ويستخار الله بها، وهي سبب لنور الإيمان في القلب، بل هي نور تضيء للمصلين طريقهم إلى الجنة يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم. أختي المسلمة، إن للصلاة شروطا وأركانا وواجبات وسننا، ولها مبطلات ومحظورات، وعلى قدر إقامتك للصلاة تكون العطايا من الله والرحمات والبركات. واحذري صلاة المنافقات التي تكون كالجسد بلا روح، واعلمي أن روح الصلاة الخشوع والذكر والدعاء، فاستكثري منها في الصلاة لتعود صلاتك عليك بالنفع. وختاما، أخبرنا الله في كتابه أنه قام وعيد شديد للمصلين الذين يؤخرون صلاتهم عمدا عن وقتها المشروع. قال تعالى: ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون